السلام عليكم، معكم مجتبى. حسين. اليوم جبنا لكم مقطع Among Us الثاني، Among Us 2، حلقة Among Us الثاني. هسه انا وحسين نلعب Among Us 2، مو 2، يعني هاي نفسها بس يعني احنا نسمي الحلقة الثانية Among Us الحلقة الثانية. ما اريد copyright. بدينا game، بس اختصرت وجت هنا لين كانوا يسوون report هواي. بس انا الازرق جاي العب بحساب حسين، وحسين يلعب بحسابي. يلعب بحسابك؟ الله يقطع سوى هاي، امشي. اللي يدرون حسين مو impostor وانا مو impostor، ما حد جاي يقتل الثاني، واضح يعني. اذا ما يقتل انا وياه صرنا نساوي يم يم، وواحد جاي يقتل الثاني. سنركض. اللي يعرف انا احب Among Us كلش قد احبها، اذا واحد اونلاين يجي يلعب وياي احبها، حتى مرات اقوم العبها بدون ما واحد، بس لين احبها. اللي يحب Among Us يكتب لي بال comment. سويتها هاي الصوت. ما عندي challengeات بالعكس. ايه انا ما عندي challengeات، فرحت لل security خلصت مالاتك مهمات كلها، بس اللي يعرف انا عمري 10 وحسين عمره 6. 6. انت 10. فاحنا صغار، احنا صغار وجاي نبدي نسوي قناة، وان شاء الله نوصل 1,000,000 مشترك، 500,000 مشترك. عمود نحصل فلوس حقيقية وذهب. احنا ما نفكر بالفلوس، المتابعين. ايه صدق. احنا نفكر بالمتابعين صح؟ ايه. قاعد يكذب عليكم يقول انا اريد فلوس. الشق عليك. الشق علي. منو هسه نحط بالنا؟ حط skip حسين، حط skip. ايه. لا صوت عليك. صدق صوتت علي. اي صوت علي. سوى skip، سوى skip. الحمد لله. ما صوتت عليك. هاي شفت. اكو ناس ما جاي يسوون task. احنا لا نخسر، لان اكو ناس ما جاي يسوون task. انا رايح لل security. انا ما ادري وين مهماتك، لو انا خلصت مالات. copyright. بس انا ما كنت اغني واحنا نصور. اللي يعرف شنو copyright يكتب بال comment. قلت لك. لا. هذا بس كل ساعة نسوي بسرعة. انت ما عندك ذمة. انا قاعد افطر صار لي ساعة ادور ناس. يعني انا مو قاتل ما ادري. الحمد لله اكو شيء اقدر اسويه. قتلوني. احلف. ما احلف. يعني ما قتلوك. انت اللي impostor. لا مو انا. الكل ترى شفته. خلينا نظل يم يم. ها؟ تعال تعال. شفت واحد الاسود. شفت الاسود. شفت الاسود بالصورة. لاك. بدلاك. تلفونك صار اسود. شباوع انت. شباوع انت. صار. لاج. لا قلت لك. راح نوقف ونطب game ثاني واجي. طبينا game ثاني لان ال game اللي كنا بيه ما ادري كان ملقلق ما ادري شنو، طلعنا نشوف منو impostor وقلم. اكيد انا impostor. راح راح راح، سد الباب سد الباب سد الباب سد الباب سد الباب انت مو سد الباب انا مو سد الباب، حتى لو ما impostor سد الباب. هذا ليش؟ ليش حتى ما لحقت تلعب؟ اي صدق يا علي انا ما ادري. اي impostor حط على البرتقالي، برتقالي يقول هو ال impostor. ليش؟ برتقالي يقول هو ال impostor. اسمه اكس كوكس، اسمه اكس كوكس. ايه خاف يكذب علينا. عادي هو متأكد. صوت على روحك خاف. اللي يتوقع ايش جاي يسوي، جاي يلعب بأول جاي يلعب باللعبة الأول فيديو سويته بالقناة. يا هي. كلهم صوتوا عليه. ها؟ عايدة. خلينا نشوف إذا هو كلهم بالأسود صوتوا على البرتقالي. كوكس بس مو هو كذب علينا. انت وكيع، انت كذاب وابن الكذاب. اي والله رايح امشي، نسيت العب. هذا مسوينا سريعين electrical. okay اكو مهمة. هاي شنو؟ ها؟ مهمة كلش صعبة. منو؟ بينكي. بينكي. احلف والله. والله قتلني. ها ها. حتى شوفني من جوا. تعال ناكل تلفونك مكسور. ادري بتلفون مكسور. حتى هناك مكسور. ادري. وردي يا وكيع. كسر التلفون. شوف حتى متت. كسرت تلفوني. ها كسرته. يا رب يصوتون عليه. سبته يا غني. Green maybe okay. قول ال pink. لا نشوف إذا كلش كلهم أسود. ما أدري. حتى ها هاي لين طفى التلفون يطلع الوردي. أعرف. يا شباب المقطع خلص لأن ما أدري تعبت والله. هذا يمكن خامس مقطع اللي اليوم اسويه، خامس او ثالث ما ادري. مع السلامة. Peace peace.